أولا ما ينبغي للمسلم دائما وأبدا هو استحضار التوبة، أن يتوب إلى الله سبحانه وتعالى، وخاصة كما ذكرنا أن في هذا الشهر ترفع الأعمال إلى الله سبحانه وتعالى. وجاء في حديث آخر عن النبي عليه الصلاة والسلام أن الأعمال ترفع كل يوم اثنين وخميس، فيغفر لكل مسلم لا يشرك بالله شيئا إلا المشاحن، إلا إذا ما كان بينه وبين أخيه شحناء. فعلى المسلم أن يصطلح مع من بينه وبينه شحناء، سواء من أقربائه أو إذا كان صديق أو غيره، وأيضا يتخلص من إذا كان هناك حقوق للعباد أو هناك أمور يعني ظلم فيها شخصا، فعليه أن يراجع نفسه، وخاصة في هذا الشهر، وأن هذا الشهر ترفع فيه الأعمال. هذا أمر. الأمر الثاني، النبي عليه الصلاة والسلام قال: أحب أن يرفع عملي وأنا صائم. إذا كان هذا الشهر ترفع فيه الأعمال فيرفع عمله وهو صائم، فيكثر العبد في هذا الشهر من الصيام، كما كان النبي عليه الصلاة والسلام يحرص على صيام هذا الشهر، فيكثر من هذه العبادات. أضف إلى ذلك أن هذا الشهر هو شهر القراء، وهذا ما أخبر به السلف. كان السلف إذا دخل شعبان تخففوا من كثير من الأشغال الدنيوية، وبدأوا بقراءة القرآن والاستعداد لرمضان لكي يتهيأوا لهذا الشهر الكريم. أيضا يحرص المسلم في شهر شعبان أن يستعد أيضا لشهر رمضان بأيضا الإكثار من قيام الليل، وخاصة في الثلث الأخير من الليل، فيحرص المسلم على مثل هذه العبادات.